هسه مثل ما تشوفون اجينا الى المطار، راح اشوفكم كل شيء، لان سببه انه صار لنا يمكن اكثر من 6 ايام ببانكوك. هسه راح نروح الى دولة جديدة. خلصنا حلقات البانكوك مال تايلاند، راح نروح الى ماليزيا. انتظروني، احبكم. بس اخذنا ال ticket الى ماليزيا باذن الله، ان شاء الله. شوف شعري لك، قايم من النوم، من صبح قايم الصراحة. وخلصنا، راح نكون ان شاء الله بال4:30 اذا اراد الله، ان شاء الله نكون هناك. خليكم وياي. وهذا المطار ماليزيا، عفوا تايلاند، بانكوك. وراح يكون اخر يومنا نشوفه. خليكم وياي بدولة جديدة، ماليزيا، دولة الاسلام. ان شاء الله نتشوف هناك. هسه عبرنا ال control هم. لا تنسون شباب، اذا جيتوا، اذا تروحون، عفوا، اذا تروحون على غير دولة لازم تاخذون ال ticket روحه وجاي. يعني سالوني قالوا شلون راح ترجع واذا عندك فلوس؟ هذا شوفت ماستر كارتات، يعني من تشوف الماستر كارتات قال okay، اذا تروح هناك رجعوك، مو رجعوك يعني لا سمح الله، يعني انه لازم تاخذ ticket نفس اللحظه. قلت له okay اقبل. قلت له لان انا افتر دول دول، ما اقدر اخذ، ما اعرف ايمت اطلع من هاي الدوله. وهسه مثل ما شفتوا عبرنا. خل اشوفكم هنا. وهذا شوفوا مطار بانكوك كله بماركاتها المشهوره. شوفوا هذه الحية جاي يجرون بيها التنين، ثلاث راس يتعاركون عليها، والرئيس مالهم، استغفر الله العظيم، اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله، الرئيس مالهم هذا. غريبين، بس لازم احنا ما نقدر نسوي شيء، كل واحد تفكيره بعد، يعني احتراما. شوفوا هذا المطار مال بانكوك الدولي. هسه جاي عندنا سفر ان شاء الله باذن الله الى ماليزيا، دولة اكثر شيء احترمها، لان مثل ما تعرفون اذا سمعتوا بالاخبار هذاك اليوم من صار المباراة بماليزيا، يعني بين الاسيا، خلينا نقول لكم اسرائيل هم كان بيها، بس ايش سووا؟ ما خلوا اسرائيليين يدخلون على اراضيهم وانضربوا منع من الفيفا، بس على رغم هاي الشيء ما قبلوا. احترمهم من هاي الشيء. شوفوا هذه التكنولوجيا يا اخي، شوف الناس شلون عايشه مرتاح، مخلين الماكينة هو جاي ينظف في المطار، لا احد صاعد عليها، لا مسوين شيء، لا اكو شغال عند عليها. باو باو العجيب، ما شاء الله، سبحان الله على النعمة. شوف، يلا يلا، مو احسن من عندنا بشرفك، لك مو احسن من عندنا والله يا اخي. ليش احنا مو هيك؟ ليش احنا من انسان؟ ترى احنا القدماء واحنا العاقلين على اساس. يا اخي حسبنا الله ونعم الوكيل، ما خلونا نتطور، حسبنا الله. مثل ما تشوفون كوالا لمبور، يعني معناته شنو؟ المحافظة الكبيرة اللي بيها برجين لازقين على بعض، وانه ماليزيا. ان شاء الله باذن الله راح نروح نشوف اجمل من 10 اجمل بنايات بالعالم، طبعا هذا في ماليزيا موجوده. راح نروح لنشوفه واشوفكم ماليزيا شوي شويه. هسه هذا طيارتنا، راح جاي نمشي، خلوكم وياي. Cabin crew to demonstration. بس شوف السرعة هسه، اللي يطلع. شوف الصوت. تشوفون هذا ماليزيا الحبيبة، وصلنا بالسلامة إن شاء الله ننزل. Go like whoop. Oh. يابا هلا، صباح الخير من اول يوم لنا بماليزيا الحلوه. واكو بيكم يقول شو تسوي بالماليزيا، بس ما حد يعرف انه ماليزيا مكان المخصص بهاي المنظر الجميل. حاضرين؟ راح الف الكاميرا ولا شلونه؟ ما شاء الله. هذول كان اطول برجين قبل برج خليفة اللي من بنوها. شوفوا هذا. المنطقة الوسطى اللي موجودة في ماليزيا. يعني شوفوا، هذا هم بنايتين لازقين على بعض، بس هذا اكبر شيء طبعا، ومنظر جميل. وطبعا هنا بالليل يكون اجمل، ان شاء الله بالليل هم نجي. باوع بس، شوف المنظر، ما شاء الله فد شي. ها، هسه جاي اصور يوتيوب 360 درجة حتى اشوفكم كل شيء مثل العين. راح تشوفونه باليوتيوب. روحوا سووا متابعة وابقوا انتظروا يجي التعليق، انتظروا يجي الحلقات حتى تشوفون اللقطات كلها وشوفوا الاجواء. ما شاء الله، عبالك دبي الثاني. بس شوف هاي البنايات، هاي ما شاء الله، لك شو هيدا، ونام لازقين بعض اثنين، بس هذا اجملها. طبعا مثل ما تعرفون انه اطول بنايتين كانوا قبل برج خليفه، هسه طبعا شلوها. شوف هذا الوسط، يطلع لكم منظر احلى. خلي ناخذ منه، شوفوا منها اجمل لان يبين ويا الاشجار. وهنا الماليزيا الحلوه، كلها بنايات، تضخم البنايات هنا. هسه راح اخذكم على هاي البناية الطويلة اللي يشبه بناية كبيرة مال قطر، لا عفوا، مال الكويت. ببغداد ما عندنا هيجي. صراحة اشوفكم اياه. وهنا ماليزيا. روحوا حطوا like والمتابعه، انتظروني بالقناه، راح انزل لكم حلقات نص ساعه، ساعه، 360 درجه، راح تشوفون كل البنايات وياي بعين الحقيقي 360 درجه. لا تنسون، بخاطركم جاي اتعب، حطوا لنا ال like والمتابعه. احبكم. شوفوا، ارد تصدقون هذا ماليزيا؟ والله ما شاء الله عايشين عيشه. قاعد story، روحوا. اوبا، وقعت. وهاي البرج الكبير، البرجين، باع والله عبالكم نيويورك، امريكا. شوفوا الاشجار، شوفوا الناس عايشين يا اخي، عايشين. الطرف الثاني من ماليزيا الحلوه، وهذا اطول برج اللي موجود بماليزيا، هم يشبه برجنا اللي ببغداد. اللي يعرف يكتب اسمه، شنو اسمه ببغداد؟ يابا شوف الضخم، ما شاء الله ضخمة حيله. شوف هذا بالقلب، انا واقف بالوسط. شوفوا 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 الاجواء حولية المكان الكبير. مخلين هيك سيارة حقيقية مال فورمولا 1 البترول. وهذا دخولية البرجين الكبير، منا تقدرون تدخلون، مثل ما تشوفون، منا تقدرون تدخلون الى المكان، مركز التسوق، ومنا تقدرون على الفندق، ومناك تقدرون تصعدون الى اعلى التبه مثل كل برج اللي موجود بانحاء العالم، حتى تصورون او تشوفون الجو كله من فوق من ماليزيا. هسه جينا اكبر مول موجود بكولالمبور بماليزيا، اللي جوا هاي العمارتين الكبيره. مثل ما تشوفون، كل الماركات العالمية اكيد موجوده، جوجي، فندي، مثل كل مرة ما اشوفكم. كل مرة مثل تعرفون، يعني انا من اجي لازم اشوفكم الاماكن، انه اكبر مولات اللي موجوده، لازم. يعني هسه راح ننتظر نصعد فوق احسن، لان جاي يطول السالفه، لان هذا كله كلاب صينية بس كلها حلال. هنا ماليزيا، اي ماركة تشوفون، الماركة العالمية او اجنبية او الصينيه، كلها حلال، مثل اللي موجود في دبي نفسه. انواع، اشكال، شد بيت، كل شيء حلال. من هذا ماليزيا من اجمل الاماكن اللي تقدر تجي انتم وعائلتكم، تفترون بدون مشاكل، وكل شيء حلال وجميل. واطول برجين هنا من بعد برج خليفة موجودة هنا، هم تجون تتونسون بهاي الاوضاع. مثل ما تشوفون، هنا هم مطعم عربي يبيع كل شيء، شاورما ما شاورما. هسه راح نوقف نشوف ناكل مندي باللحم. خلوكم وياي اشوفكم كل شيء. اخذنا المندي اللحم. Sorry brother، sorry. اخذناها 47. مثل ما تشوفون، هذا محلهم، يبيعون كل شيء، اكلات العربيه. اذا تجون بماليزيا، جوا البرجن الكبيره، قبل من تدخلون راح تشوفونه اكيد. مثل ما تشوفون، عندهم شاورما مثلا، عندهم ال lamb، لحم، الفلافل هم عندهم. وهذول هذول يمكن سوري، مو سوريا؟ مو هذول؟ اي صح، هذول احنا نقول له لحم عجين، بس هذول بيدا بالتركية هم يشبهها. سوريا هذول، شاورما سوريا اكو. مثل ما تشوفون انه ماليزيا، تعالوا استمتعوا ويا عائلتكم، لان احلى شيء بيها كل شيء الاكل حلال. خليكم وياي، من يجي الاكل راح نتشاوف. ما شفنا طلبنا الاكل، هسه طلبنا الاكل، لازم ننتظر لحد ما يجي السرعه. تقدرون تاكلون بهيك منظر، شوف ما شاء الله، منظر جميل يشهي، يفتح الاكل، يفتح يعني تخلي تشتهي اكثر الصراحه. من هذا احلى مكان هذا كراي شفته بالمناظر يعني. ها ما شاء الله، مثل ما تشوفون هذا الماليزيا الحلوه. هسه قام يدق الجهاز، يمكن هذا اكلنا خلصان حاضر. المندي باللحم يشهي من الطربوشي. خليكم وياي من ناكل وبعدين راح اقرر نشوف شنو الاكلة اللي هل حلوة لو لا. خليكم وياي. مرينا وتعبنا، هسه راح نيجي ناكل اكل. اشوفكم الاماكن كلها شوي شوي. اكيد اريد اشوفكم شو اشتريت. اشتريت مندي لحم، مثل ما تعرفون صار هواي ما ماكله، مثل ما تعرفون باوروبا ماكو، يعني ماليزيا لقيت. واحلى شيء هو بالموضوع شنو؟ الاكل حالاته غير مثل ما تشوفون. اسف على المنظر طبعا، والمنظر حالاته غير. شوفوا المنظر ما شاء الله، يعني ما شاء الله فد شيء، مكان يجنن. اذا هلا والله، مساء النور من هاي المدينة الجميلة، من هاي العالم العمارات اللي يخلي دبي بجيبها الصغير. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الله أكبر، سبحان الخالق، الله يعطي من يشاء يا حبايب. شلونه؟ إن شاء الله يوم لكم. كان حلمي اتحقق، والسبب انه هاي العمارات كان انه ينحسب اجمل 10 بنايات العالم، واني خمسة خلصتها، بقى بس خمسة، ان شاء الله نخلصها سوا. خليكم وياي. منين ما تصوره يطلع حلو ما شاء الله. بار. يعني شكله غريب، طوله غريب. شوف هناك ساعة مكتوب يعني، وهذا ال park مال الرئيسي حتى الناس يجون يستمتعون العصر، هدوء، مكان القعدة، هاي الأعلام الماليزية. هيك نسوي لأن دائما يبقى ذكرى مثل ما تشوفون ما شاء الله. وهذا من الجهة الثانية ال park اللي قلت لكم اياه، هاي العمارات. أكيد الليلة يكون أحلى. راح نرجع إن شاء الله، راح أرجع أصور لكم هم بالليل إذا أراد الله، إذا صار قسمنا نشوف بالليل شلون لونه، لأن كله قلوب هيك قالوا، وأنا هيك شفت طبعا بالنت. راح أصور لكم كل شيء، خليكم وياي. لا تنسون، كل مرة قمت أقولها بعد خفت، لأن صارنا 5 شهور يعني متواصل بتنقطع جاي انشر، بس ما جاي اشوف لايكاتكم. ما يصير. يلا اليوم لا تنسون، اليوم راح ينزل مقطع، اليوم راح ينزل حلقة اجراءات مطار من التايلاند الى ماليزيا. ولا تنسون تشوفون وال like، ادعموني بهاي الفيديو، خلينا وصله على الاقل 300 400 like حتى تفرحوني وان اعرف انه جاي انتو بظهري. مع السلامة. ارقام الماليزية ايش قد حلوة، شوفوا يكون اسود، احلى لون احبه بالسيارة، يعني على السيارة يكون رقم هيك، شوفوا ابيض وراه خلفية اسود يبين احلى. شوفوا هذا بغير جهة، هنا مدينة الفاخرة طبعا. شوفوا من السيارات راح تعرفون انه خليكم بالله. لك انا طلع وسط الشارع جاي اسوي الحركة، زين الشرطة ما شافني، زين ما ضربوني، كان يضربون 40 جلدة. هنا كله جلد. مرة شباب ما شاء الله، شوفوا شوفوا راح يجي الصباح، شوفوا شكله قلم قلم ما شاء الله. عبالك هذا السيف مال ساموراي. هيجي عدله كله جام، مبنية من جام ما شاء الله. خل اخذ لي صورة. ما شاء الله، مثل ما تشوفون طولها حيل طويلة، مثل هذاك البرج الاثنين موجودات، بس هذا واحد بس. ما شاء الله، شوف، هذا احياء الزنجينية مال ماليزيا. شباب، شفت بماليزيا نفس بغداد اللي عندنا. شنو اسمه ببغداد؟ اللي يعرف شرفكم اكتبوه. يعني لان صار له عندي فضول، يعني من كنت ببغداد شفته من بعيد، بس حبيت انه اسالكم شنو يعني اسمه. شوفوا هنا ماليزيا، هسه ماليزيا احنا جاي نصور 360 درجة يوتيوب للمتابعين الحلوين. It's me. شوفوا، عبالكم بالغابة مسوين هاي الشيء ما بس حلو، حيل حلوة ما شاء الله. شوفوا، هذا أحياء الفقيرة ووسط الزناقين، بس شوفوا الخضار ما طاخينه، سببها انه من وراء حتى اكسجين والهواء. هسه جاي نطلع شوي شوي من عن خارج المنطقة الزنقينة، هسه جاي نمشي على مناطق الفقيرة مثل ما تعرفون. مثل ما تعرفون انه انا كل ما ازور دولة لازم اروح على الفقير وعلى الزنقين حتى نشوف شنو الفرق بيهم، شنو تفرقتهم او شنو عيشتهم. مثل ما تشوفون هذا البنزين مالهم سعره على اللتر 5، يعني دولار واحد على اللتر. مثل ما تشوفون دخلنا الى الغابات، بس من بعيد جد حلو يبين العمارة. هاي العمارة اللي كنا يمنا قبل شوي. مشينا مو هواي، شوف حرقت. انا احب المشي دائما، لان قد ما تمشي قد ما تصير رشيق. رشيق. مثل ما تشوفون الاجواء. جاي يقول ايه، هذا واحد يصيح من السيارة يقول ايه سوي دعاية لنا خليه يجون. مثل ما تشوفون كاتب بالعربي مينارة أولمبية، هذا اسمه، هاي البناية اسمها مينارة الأولمبية. وهذا اللي ورا هيجي شوارع ازدحام صار هسه طلوع الشغل، خروجية الشغل، طلوع الشغل. شربي من الحرارة ما جاي ما أعرف شو أحكي، بس مثل ما تشوفون تمشي وتعرق هنا، يعني حتى توقف وتعرق، المهم بس من تمشي تعرق أكثر. هاي الشوارع شوي شوي جاي نطلع من الأحياء الزنقين، جاي نروح إلى أحياء الفقيرة شوي شوي، مثل ما بكل دولة موجود. إسعاف ماليزيا، كل دولة جاي نشوف إسعافاتها، وهذا إسعاف الماليزيا، لونه هيجي وشكله هيجي. هسه احنا وصلنا إلى سوق الصين، راح ندخل وياكم بماليزيا سوق الصين. هذا السوق هواي مشهورة، تعالوا وياي خلينا نشوف شكو جوا. تشوفون هنا هم مدينة الصيني town، مدينة الصينية، بكل مكانك الصينيين وين ما تروح تلقاهم. شوفوا هذا الحي كلهم الهند، هنا دخوليتها سكننا، صورنا يوتيوب لكم حلقة كاملة، روحوا شوفوه فد شيء. العلم الماليزي يرفرف في الهواء في السماء. هذا أحياء الصينية اللي موجودة في ماليزيا، وهذا النهر الموجود، النهر الجاري طبعا. والله ما الواحد يضرب زرق هالقد ما حارة، بس وين ريحة؟ ايه ريحة خيس. تشوفون بالعمارة شلون يبين من القريب، ما شاء الله كلها جام. هذا النهر جاري هنا، النهر الوسخ. هنا أحياء الفقيرة اجيت اشوفكم اياه مثل ما تشوفون، والزناقين ورا هاي العمارة كلهم انها ماليزيا مثل تايلاند، نصه فقير نصه زنجين، زنجين زنجين، والفقير فقير، ماكو طبقة الوسطاني، وسطانية شنو، ماكو طبقة الوسطى. شوفوا. الجو حلو يبين، بس شوف العرق، حار حيل، يعني رطوبة، full رطوبة، انت واقف تعرق. ليش قلت لكم الزنقين عايش هيك بمكان؟ شوفوا عمارات وشوف الفقير، شوف الفقير، فقير نايم جوا جسر. هذه الدنيا ما بها رحمة، سبحان الله. الله يرحم الجميع إن شاء الله. مثل ما تشوفون ملابسهم خطية. الله يساعدهم إن شاء الله، الله يساعد جميع المسلمين وجميع الناس اللي يدعي على الله ويتقي بالله، إن شاء الله يتحقق أحلامه. شوفوا المكان ما شاء الله، الصراحة والله يعني أنصحكم يا أخي تجون ماليزيا. ماليزيا حلوة، يعني يجي واحد لازم يجي يشوف، لأن على كل شيء عندهم احترام، على كل الديانة. شوف مثلا كنيسة اكو هناك، البوذية يتفرون بالشارع عادي، واللي لابس نص ردان، اللي لابس يعني شو تريد اكو، وما حد بحد. شوفوا هذا مثلا كنيسة بنص يعني مكان، يقدرون يسوون هيك بناية بس ما مسوينه، احتراما للدين. سبب انه طبعا احنا هذا ديننا الاصل، احنا نحترم كل الديانات. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام. من هذا تعالوا والله شوف الجو، عبالكم يعني بالصين او باليابان عايشين، كل عمارات، في شيء هوا حلو، ناس كل واحد على راحته عايشه. باب وهذا بالليل، شوف الجو، شوف الأضوية ما شاء الله يلمع. هذا بالليل مثل ما تشوفون شلون جاي يلمع، كل أماكن ضوء، مترسين كل شيء بالضوء ما شاء الله. شوف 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 ما شاء الله. جينا بالليل رجعنا تحممنا يا أخي، متنا حر، تعبت حيل. من هذا رحت شوي استحممت، شوي ارتاحيت، بس طلعنا الساعة 10 11 يمكن. وهسه نروح نشوف من بعيد الضوء شلون نطلع هاي الشيء الحلو، وبعدين اشوفكم ان شاء الله. مالك شنو هذا؟ شوف شوف شوف، عبالك منورة الدنيا. شوف يعني هنا ابد ما ينام، ليل ونهار، ليل ونهار. تشوف ما شاء الله. فتشيمو الليل هم شفناه. صباح الخير، اقول ما اعرف عصر الخير، ما اعرف اليوم صباح لو ليل. شوفوا الدنيا مظلمه ما شاء الله شلون يبين بالظلمه ما شاء الله. الجو كله محترق، الجو كلها محترق. باوع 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 فتشيمو. ماكو نوم، ماكو نوم. هسه الساعة 12 ماكو نوم. شوف سبحان الله ماكو. الساعة 12 هسه، الساعة 12 وهذا منور. منور عيني منور. الو. Yeah man. مثل ما تشوفون فتشي الاجواء يخبل، اجواء فتشي. هسه مثل ما شفتوا يعني الناس هنا طيبة، كل ما واحد يشوف انه اصور قبل يوقف بالسيارة، هم يعني يدوس horn يقول شنو انستغرامك شنو يوتيوبك. شوف هذول هيجي وانتم ما لا تسوون like، لا لا يا اخي يا اخي يا اخي اخ، ليش انتم هيجي ليش؟ يعني جاي افتر لكم واتعب لكم. شوفوا شوفوا يابا، شوفوا العمارة يابا. استغفر الله، انه اضحك على شنو؟ قبل شوية كنت هيك اصور نفس الشيء، ايه كنت اصور نفس الشيء هيجي، ما وقف سيارة قال تعال ناخذ سيلفي، هو ومرته كان ماليزيين طيبين يعني صراحة، سووا لي متابعة من الانستغرام، راح ادز لهم السولو هم. خليكم وياي، لا تنسون ال like والمتابعة حقكم.